بيرموا زبالة بالبحر، ولذيذ إنه اللي بكبوا زبالة هن اللي بضلهم يحكوا عن البحر إنه موسخ. Only time, and who can say if your love grows? اللي بيزعجني بالمدرسة هن مجموعة من رفقاتي اللي بيحكوا عنك حكي مش مزبوط. اللي بيزعجني فيهم هو السرسرة. بصراحة أنا كتير زهقانة من البلد، العالم كله صار بده يهجر من البلد، بيقولوا أنا لبناني وبحب وطني، شو هالوطن هيدا؟ أنا اللي بضايقني بالحياة هو الحب، الحب حلو لأنه صعب. يا زلمة تعبنا من الوضع بهالبلد، كله صار مشاكل، وين ما تروح وين ما بتيجي، والكل صار يحكي سياسة. الحياة مزبوط مثل ما بقولوا صعبة، بس شو بدنا نعمل؟ بدنا نعيشها لنموت. Say why your heart cries when your love lies. أكتر شي بيضايقني هو السلطة. أشخاص كتير بيشوفوا حالهم قدامنا ويتسلطوا على غيرهم كأنه العالم لإلهم بس. أنا متضايقة من رفقاتي لأنه أنا بحاول خلي رفقاتي يمشوا مع بعض وهن ما بدهم، وبحب رفقاتي يكونوا مجموعين حواليا. فينا نكون مرتبين بس ما نكون لون واحد، وحلو النظام بس ما هيك. That love might be in your heart, and who can say when the day sleeps if the ما بحب وقت عم أظهر بيجوا أهلي يسألوني وين كنت، مين، وليش تأخرت. كمان بتضايق وقت ما يخلونا نقعد معهم، هن عم يتحدثوا بفكروا إنه بعدنا صغار. اللي بضايقني هو الكذب والاحتيال، وبتمنى يزبط البلد الأعوج. Who can say if your love grows? بعد ما خلق اللي كذبني ولا حيخلق. Only time, and who can say where the road goes, where the day أكتر شي بيزعجني إنه الرشوة، كل واحد بده يشتري 100 دولار لينزل على المظاهرة، صار كل واحد حقه 100 دولار بس. يلي بيزعجني بالبلد إنه مقسومين قسمين، كل واحد بده يعمل اللي بيريحه بالبلد. عمري 14 ونص. بعد مظاهرة عن الحب، مع إنه بهالعمر الحب كتير حلو. مش بعيد عن 18، مش بعيد عن 21. مسؤولية. إنه ما بنخبرهم شي لأنه حتى ما بيسمعونا أو حتى بيفهمونا. مسؤولية، المسؤولية، ما خص العمر بالمسؤولية. مارون بغدادي، زياد دويري، زون شمون، سمير حبشي، فيليب عرق طنجة، باج فازيليون، بهيج حجاج، سمير الحسيني، يوسف شاهين، أنطوان ريمي، مشاكل، غسان سلام، جون شمعون، نادين لبكي.